إن مشيت على شارع لا يؤدي إلى هاوية، إن مشيت على شارع لا يؤدي إلى هاوية، قل لمن يجمعون القمامة شكرا. إن وصلت إلى البيت حيا كما تصل القافية بلا خلل، قل لنفسك شكرا. إن توقعت شيئا وخانك حدسك فاذهب غدا لترى أين كنت، وقل للفراشة شكرا. إن صرخت بكل قواك ورد عليك الصدى من هنا، فقل للهوية شكرا. إن نظرت إلى وردة، إن نظرت إلى وردة دون أن توجعك وفرحت بها، قل لقلبك شكرا. إن نهضت صباحا ولم تجد الآخرين معك يفركون جفونك، قل للبصيرة شكرا. إن تذكرت حرفا من اسمك واسم بلادك، كن ولدا طيبا كي يقول لك الرب شكرا.